امرأة في 82 من عمرها عانت من آلام شديدة في بطنها لأكثر من 10 أعوام، ما دفع لمراجعة الأطباء الذين لم يفلحوا في تشخيص حالتها، وقام أحدهم باستئصال مرارتها عن طريق الخطأ، إلى أن تم التمكن من تحديد مرضها والحالة التي تعاني منها. فمنحته أو صرفت له علاج 3 حبات، 3 حبوب يأخذها في هذا المساء، ويبشر على أن يبشرني في الصباح الباكر بأنه يجب أن يخرج شيء من جسم هذه المريضة، يجب أن يبشرني صباحا. تعجب من هذا الأمر وقال نعم إن شاء الله. وفي الصباح الباكر فعلا اتصل بي هاتفيا في تمام الساعة 9 صباحا، وأبلغني بأنه فعلا كائن حي خرج مع غائط أمه في الصباح الباكر، وأن هذا الكائن الحي لا يعرف نوعه إطلاقا ولم يشاهده من قبل أو يسمع به. قلت له احتفظ به بأحد القناني النظيفة لديك ثم اجلبه لي. وفي منتصف الظهر اتصل بي هاتفيا أيضا وأبلغني بأن هناك كائن حي آخر يشبه وبحجم أكبر قد خرج أيضا من والدته. قلت احتفظ به أيضا في نفس القنينة، وجلبه لي النموذج. الكائن الحي وصلني إلى عيادتي الخاصة مساء، وفي اليوم التالي طلبت منه أن يأتي حتى أخذ تفاصيل أدق وأكثر، وحتى نكمل مرحلة العلاج مع والدته، لأنه تعرف هذه المريضة المصابة هذا الكائن الحي قد دمر بطانة القولون والأمعاء الدقيقة طيلة هذه السنوات، لأنه متطفل ويعيش على الأنسجة المبطنة الأمعاء الدقيقة والقولون، وأكيد هنالك تقرحات في هذا المكان، فيجب إكمال مرحلة العلاج. وفي الصباح التالي أيضا أبلغه، اتصل به هاتفيا أهله وهو جالس يمي في مركز صحي أثناء الدوام الرسمي، وقال له بأنه كان حي آخر خرج وبحجم أكبر. قلت له اجلبه لي أيضا، وأكملت له مرحلة العلاج، وهي الآن في حال